الخير. ازيكم حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ وحشتوني جدا جدا. معلش انا عارفه ان انا بتاخر عليكم في الفيديوهات، بس بجد انتوا وحشتوني جدا. النهارده ان شاء الله باذن الله هعمل لكم وصفه هايله في تبييض البشره، ازاله الاوساخ والبقع، واي بقع موجوده عندك في البشره. تفتيح فظيع فظيع، وهم في التفتيح. وصفه حلوه قوي وموجوده عندك في البيت برضو، مش هتشتري اي حاجه من بره. ان شاء الله باذن الله الوصفه دي هتعجبكم. وبحبكم جدا جدا في الله، وان شاء الله حبايبي الوصفه اللي اعملها لكم تعجبكم باذن الله. يلا مع بعض. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد تسليما كثيرا طيبا مباركا فيه. ان شاء الله هنبدأ مع بعض وصفتنا. بسم الله. الوصفة بتاعتنا النهاردة عبارة عن تنظيف الوجه وتقشير البشرة. هنعمل تنظيف للوجه وتقشير للبشرة وتفتيح، يعني وصفة كاملة متكاملة. لو في أي بقع كلف نمش أي حاجة من دي، نظافة مفيش بعد كده. أول حاجة هنستعملها معانا حاجة بسيطة قوي، اللي هو اسبرين الريفو. طبعا كلنا عارفينه، اللي هو المسكن. لو مش موجود هتجيبي اللي هو باراسيتامول مسكن برضو. هنعمل ايه؟ الاسبرين ده هجيب معايا اي كيس كده. الاسبرين ده مضاد حيوي للبشرة، لو في اي حبوب. وبالنسبة للمسام الواسعة بيقلل من المسام الواسعة، الناس اللي بتعاني من المسام الواسعة في البشرة، لان المسام الواسعة ديت طبعا هي اللي طبعا بتسبب وجود الاوساخ فيها والاتربة. هجيب معايا 4 حبات من الاسبرين الريفو، هعملهم كده وهدقهم، انعمهم اخليهم بودرة خالص. طبعا انا مش هدق هنا عشان الترابيزة دي ازاز، فانا هدقهم وارجع لكم تاني. نعمتهم، دقتهم، نعمتهم خالص، خليتهم بودرة. هجيب حاجة زي كده. معلش سامحوني بقى، انا عندي برد يا جماعة، سامحوني بقى في الصوت. نعمتهم تمام كده. بعد كده هجيب معايا معلقة خل الابيض بتاعنا العادي. الوصفة دي حلوة قوي قوي. هحط معلقة كبيرة من الخل. الوصفة دي طبيب هتشيلك سواد السنين. هقلبهم كويس مع بعض. تبييض حلوة قوي قوي للبشرة. هسيبها كده على جنب معايا. بعد كده بقى الحاجة الحلوة قوي المهمة للبشرة، الحاجة الحلوة المهمة للبشرة اللبن البودرة. اللبن البودرة ده في نفخ البشرة وشد الترهلات والتجاعيد، مغذي جدا للبشرة، وفي التفتيح حلو قوي، فيتامين حلو قوي للبشرة. هاخد معلقة كبيرة من لبن البودرة. لبن البودرة مهم، ما اقدرش استبدل لبن البودرة باي حاجة خالص. بعد كده معلقة دقيق او معلقة طحين. طبعا دايما بتشوفوا في وصفاتي بحط الدقيق وبحط النشا.
النشا اللي هو كورن فلاور. ما بستغناش عن الحاجات دي في وصفاتي، الحاجات دي في التفتيح رهيبة، فيتامينات رهيبة قوي قوي للبشرة، تفتيح حلو جدا. معايا كده بقى يا بنات، تمام. بعد كده معلقة النشا، تمام كده يا حبايبي. يبقى حطيت اللبن البودرة، وحطيت معلقة نشا، وحطيت معلقة الدقيق. بعد كده هحط معايا معلقة زبادي. طبعا الزبادي ترطيب للبشرة، علشان الناس اللي هي بشرتها بتتحسس من الخل، ما تخافش. حاطين زبادي مرطب وحاطين لبن بودرة مرطب، ما تخافيش، مش هتتحسس ان شاء الله من الخل، ما تخافيش. انا حاطه لك مرطبات حلوه طبيعيه وجميله، ما تخافيش منها. معلقه صغيره زبادي. وفي حاجه يعني لو موجوده عندك حطي، مش موجوده عادي، اللي هو العسل النحل. موجود حطي، مش موجود مش مشكله. ممكن تحطي بديله معلقه زيت زيتون. معلقه زيت زيتون. مش عايزه تحطي زبادي برضو، ممكن معلقه الزيت الزيتون بتغلي. هحط معلقه عسل. كل ده فيتامينات رهيبه للبشره، احلى من اي كريم غالي بتشتري. هقلب المكونات بتاعتي مع بعضها. انا مش حاطه اي حاجه تضر البشره ولا كلام من ده. مستحيل تلاقي كريمات فيها الفيتامينات والحاجات الطبيعيه دي. كريم تفتيح هيشلك اي بقعه موجوده، غير الفيتامينات بقى اللي بيضيفها لبشرتك، ترجعي شباب. بس بقى يا قمر منك ليها. شوفي الكريم وجماله، حاجه حلوه، حاجه حلوه حلوه حلوه، وهم للبشره، فيتامينات وتفتيح رهيب رهيب رهيب. شفتي يا قمر؟ هتبقي قمر، ولا تجاعيد بقى، ولا بقعه، ولا كلف، ولا نمش، ولا حبايه. حطلك كمان حاجات معالجه للحبوب. كده قلبنا المكونات بتاعتنا مع بعضها. هنعمل ايه بقى؟ اللي احنا كنا عاملينه، اسبرين الريفو على الخل. هنقلب بقى، ومش للبشرة بس، مش للوش بس، لا، لايدك، للكوع، لمنطقة الاندر ارم، منطقة البكيني، للركبة، اي منطقة عندك فيها سمار. وما تخافيش من الخل خالص، حطينا حاجات مرطبات رهيبة رهيبة. ولو حابة تحطي زيت زيتون حطي معلقة، بيدي ترطيب برضو رهيب رهيب للبشرة. كريم تحفة يا بنات، تحفة. كريم تحفة يا بنات، تحفة في الطبيب. جربي بقى كده، اي منطقة عندك فيها سمار حطي، واتفرجي بقى على ازالة السمار من البشرة، والاستمرارية عليه. بياض بياض رهيب. لو منطقة الاندر ارم او منطقة البكيني فيها سمار، استمري استمري استمري. ولو عروسة هتنفعك قوي، لان دي اسهل طريقة، اسرع طريقة. بص الكريم وجماله. شوفوا الفيتامينات الموجودة في البشرة اللي هتفيد بشرتك. كريم كله فيتامينات، مستحيل اغلى الكريمات تلاقيها فيها فيتامينات كده. رهيبة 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 للبشرة،
رهيبة للجسم كله، للإيد، للكوع، لأي منطقة، للركبة، للرجل، أي منطقة عايزاها تبيض. حلوة حلوة يا بنات. تمام كده. ولو عجبتك الوصفة كومنت حلو بقى كده، ويا ريت اللي لسه ما اشتركش واتفرج معايا على الفيديو يشترك، واللايك الجميل بتاعكم. بحبكم في الله، بحبكم جدا جدا، وشكرا جدا على الكومنتات الحلوة اللي بتكتبوها لي. وان شاء الله الكريم هيعجبكم باذن الله، لان حاجات كلها فيتامينات، وحاجات كلها موجوده عندي في البيت ومش مكلفه. وبره يعني الكريمات بنشتريها من بره غاليه جدا، ومستحيل مستحيل بتكون بنفس الفيتامينات الموجوده دي. الحاجات اللي من الطبيعه بتفيد البشره جدا. وطبعا بتحطي على بتغسلي بشرتك كويس، وبتحطي الماسك على البشرة، وتسيبيه تلت ساعة على بشرتك، يعني مش أقل من تلت ساعة، ممكن نص ساعة أو أكتر، بس مش أقل من تلت ساعة، مش أقل من 20 دقيقة. تسيبيه على بشرتك، وبعد كده بتشطفي البشرة كويس. اتفرجي على النتيجة، اتفرجي على البياض، اتفرجي على كمان شد البشرة. يعني وصفة رهيبة رهيبة جدا جدا جدا، وهتعجبك قوي. وان شاء الله باذن الله ربنا يقدرني واعمل لكم حاجات احسن من كده. وبحبكم في الله. السلام عليكم.